شوف، واخا تكون مبتدئ، واخا ما يكونش عندك كاع النوطات في دماغك، في هذا الفيديو غادي تتعلم شكون اللي قال نتلاقاو من بعد فراقنا. Ça marche. ها انت، لا، الثاني، الرابع، الثالث. النوطة الثانية ré mineur اللي هو الاول، الثالث، الثاني. صافي. النوطة الثالثة sol، السادس، الخامس، الاول. انت مبتدئ، ما ديرش هذاك الحماق ديال sol سويتشي للفا ولا شي حاجه. صافي، لعب sol عادية وسير ال mi majeur، عاد تمكن من الاغنيه. mi majeur اللي هو الثالث، الخامس، الرابع. صافي. كل نوطه شنو كتجي فيها؟ انت هبطات ديك سكتة عند ضفارك وتتجي اليوم هكا تضرب الكف ديالك، هبطا، سكتة، هبطا، جوج طلعات وقلب. سير النوطه الثانية اللي قلنا. انا كنضرب هنا، الصوت ما زوينش هنايا، الصوت عافي هنا، فهمتي؟ المهم انا ندير لك هكا باش يبان لك. المهم شنو كدير؟ كدير شكون اللي قال تلاقاو من بعد فراقنا، نقول وحنلقاك وتلقيني. يعني كل نوطه كندير فيها هبطه، سكته، هبطه، جوج طلعات وكنقلبوا الاخرى. صعب الحال وربي راه يجمعنا، تلاقات عمري عيني.